السلام عليكم ومرحبا بكم معايا على القناة. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نتلاقاو باش نحضروا واحد الديسير، هاد الحلوة هذه ديال الفريز، لو فريزي. بما انه يعني وقت لو فريز يعني هكا نغتنموا الفرصة ونحضروا وصفات بهاد الفاكهة المحبوبة. واليوم غادي نحضر معكم هاد الوصفة ديال الفريزي اللي هي جد سهلة بمكونات بسيطة وبدون كريمة. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. والان خليكم معايا باش نحضروا الوصفة. انا هنايا حضرت الكريمه ديالي، وحضرت في البدايه لا كريم باتيسير اللي كان سبق لي وشاركتها معكم، وغادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. انا هنايا حضرتها ب 300 ملل من الحليب، وهنايا غادي نضيف لها 170 غرام ديال الزبده على جوج المراحل. غادي نضيف في المرحله الاولى نصف الكميه ديال الزبده ونخلطها مزيان، ومن بعد غادي نحتفظ بهاد الكريمه ديالي في الثلاجه لمده ربع ساعه. وهنايا من بعد ما مرت هذيك 15 دقيقة في الثلاجة، غادي نضيف لها نصف الكمية المتبقية من الزبدة، وغادي نبقاو نخدموها مزيان حتى نحصلوا على واحد الكريمة اللي تكون متجانسة. وهنايا من بعد ما حضرنا الكريمة ديالنا وضعناها في واحد الجيب الحلواني، وهنا عندي الفريز مقطع شرائح، وهذوك الجوانب ديالو احتفظنا بهم باش نديرو بهم الطبقة الفوقانية ديال الكاطو. هنا عندي السيرو اللي حضرته بجوج معالق كبار ديال مربى الفراولة، وعندي جوج قطع من الجينواز. عندي واحد القطعة يعني كتكون صغر من الاخرى، ضروري ما تكون صغر من الاخرى. وهنايا غادي نمرو باش نوضعو هاد الجينواز ديالنا في المونطاج. غادي نديروها في هاد المول الدائري. من الاحسن هاد المول الدائري يعني غادي نغطيوه بواحد البلاستيك غذائي، وغادي نسقيو الجينواز ديالنا مزيان بهاد السيرو اللي حضرناه. من بعد ما غادي نكملو السقيا نتاع هاد الجينواز، غادي نمرو باش نوضعو قطع الفريز في الجوانب. وهنا من بعد ما سقينا هاد الجينواز، غادي نمرو باش نوضعو شرائح ديال الفريز في الجوانب كما هو موضح في الفيديو. وهنا من بعد غادي نمرو باش نوضعو الكريمة في الوسط ديال هاد الحلوى.
وكنبقى نبديو هكا بالجوانب باش نديرو الكريمه يعني في الفراغات ديال الفريز. وهنا من بعد غادي نمرو باش نوضعو القطعة الصغيرة في الوسط، يعني ضروري ما هاد القطعة الثانية كتكون صغر من الأولى، لأننا ما غاديش نحتاجو أننا نشوفوها في، يعني غادي تجينا غير في الوسط ديال الكاطو هادي. غادي نسقيوها حتى هي بالسيرو اللي حضرناه. من بعد غادي نوضعو الكريمة الثانية والأخيرة، الطبقة الثانية والأخيرة ديال الكريمة، ومن بعد غادي نوضعو يعني الكريمة كامل المتبقية، وغادي هكا نمرو باش نعطوها واحد السطح أملس. من بعد ما غادي نكملو غادي ندخلوها للثلاجة حتى واحد شوية، يعني هاد الكريمة هادي اللي مزيان فيها انها ما تحتاج يعني تجمد لواحد المدة طويلة، لانه يعني فيها غير الزبدة. هذيك الزبدة يعني مع درجة الحرارة المنخفضة غادي تجمد. وغادي ندخلوها للثلاجة لواحد المدة يعني بقليلة، واحد 2 سوايع. ومن نقربو نخرجوها من الثلاجة غادي نمرو باش نحضرو الطبقة السائلة ديال الفريز. هنايا غادي ناخد 2 وراقي ديال الجيلاتين اللي غادي نديرهم في شوية ديال الماء بارد، وغادي نمر باش نوضع الفريز، هذاك الشرائح ديال الفريز غادي نوضعهم في واحد الكاسرونة، ونزيد لهم واحد شوية ديال سكر فاني. السكر فاني يمكن لكم تزيدوه هنايا، ويمكن لكم كذلك انكم تستغناو عليه. ومن بعد غادي نوضعهم فوق النار مع واحد المعلقة ديال الماء حتى نحصلوا على واحد لو كومبوت ديال الفريز. ومن بعد غادي نمرو نضيفو هذيك الورقة ديال الجيلاتين وغادي نطحنوهم مزيان، ومن بعد غادي نمرو باش نصفيوهم. ومن بعد ما نصفيو هذا الخليط هذا غادي نخليوه يبرد لنا واحد شويه. من بعد عاد غادي نمرو باش نفرغوه فوق هذيك الحلوه ديالنا، وندخلوهم مره اخرى للثلاجه باش يجبد لنا مزيان هذا الخليط هذا ويجبد لنا. اما التزيين كيبقى لكم يعني اختياري، يمكن لكم انكم تخليو شويه بالكريمه اللي كنا استعملناها وتزينوها من الفوق مع، او يمكن لكم كذلك انكم تستعملوا العجينه ديال اللوز هكا، يعني كتسرحوها كتقطعوها بنفس هذاك لو سيركل اللي درنا فيه الفريزي، وكتزينوها من الفوق مع بواحد الحبات ديال الفريز. يمكن لكم انكم تزينوها باي طريقه بغيتوها نتوما وكتحبوا يعني المذاق ديالها.
الوصفة ديال اليوم انتهت، نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم، ونتمنى كذلك انكم تجربوها وتشاركوني ارائكم وتعليقاتكم، وما تنساوش الى عجبتكم الوصفة شاركوها مع احبابكم وصحابكم، ونضرب لكم موعد في وصفات اخرى باذن الله. الى اللقاء.